السلام عليكم اخواتي اخواني، جبت لكم اليوم طاجين ديال البرد، طاجين ديال بوزروك اللي هو بالح البحر. كيجي رائع ولذيذ مشرمل بطريقة احترافية، كيجي كيهبل. الا دقتوه ما غاديش تشبعوا منه. خديت هنايا 400 غرام ديال بوزروك، غسلته حيدت له دوك الشعيرات لداخل مزيان. في الطاجين غادي نحك واحد المطيشه كبيرة بعد ما حيدت لها الزريعه. هنا غادي نحك واحد الراس كبير ديال الثومه، كيف ما كتشوفوا هذا الراس راه فيه تقريبا جوج ريوس. غنحكو على الجهة الرقيقة. ثم غادي نضيف الملحة، نص معلقه صغيرة ديال الملحة، الفلفل الاحمر اللي هو التحميره او البابريكا، الكركم، والكمون والفلفل الاسود. هنايا ضفت كاس صغير ديال زيت العود، وغادي نحرك دوك العناصر كاملة، وغادي نضيف بوزروك ديالي على ديك الشرموله. كيف ما كتشوفوا راه منقي مزيان ومغسول، لان الا ما غسلتوش راه تيكون فيه، الا ما غسلتوش مزيان راه كيبقى فيه الحجر لداخل، تيبقى فيه التراب، خصو ضروري يتغسل ويتعاود. هنا غادي نخلط مزيان شرموله ديالي مع بوزروك حتى يدخل فيه شرموله، وغادي نضيف الحامض مصير والقزبر معدنوس من الفوق، وغادي نديرو على النار. كيف ما كتشوفوا الطاجين ديالي بدا تيغلى. يا سلام على الريحة ديال بوزروك رائعة. كنتمنى اخواتي تعجبكم الوصفة ديال اليوم السريعة، وتخليو لي تعاليق.